السلام عليكم متتبعي قناة شيف هاشم سكينة. اجيو تشوفوا معايا اليوم شنو درت للوليدات. درت لهم واحد الموني غزيول cute فيه واحد اللوينات كيشهيو. درت معاهم واحد ال dessert ديال ال chocolat، pudding ديال الشوكولا. هنا بالنسبة للموني درنا فيه des crêpes salées بال mix ما بين الكفتة والدجاج ب la sauce béchamel والبصله وداك الشيء. المهم جات واحد la farce بنينه وسريعة في التحضير. انا كنهضر وكنحاول انني نغوت le maximum حيت لقيت بزاف ديال التعاليق تيقولوا بلي الصوت ناقص. كنتمنى تردوا عليا واش دابا ناقص ولا لا، حيتاش راه اكثر من هكا بصح غادي خصني micro. Voilà هذا هو الموني. من بعد ما هكا كنجمعوه كنديرو دوك les couverts معلقه وفريشطات، كنلصق ticket وتنكتب السمية. هنا اول حاجة غادي نبدا بال dessert اللي صوبتو بالليل. غادي ناخذ واحد الكميله، غادي ندير سنيده. هنايا السنيده غادي ندير واحد 5 ديال المعالق، حساب ديال 15 dessert. هنا 15 dessert غادي ندير ليها 2 لتر ديال الحليب. غنديرو 5 د المعالق ديال السنيده كبار، معاهم 2 معالق كبار ديال المايزينا. هنا تقدروا ديروا المايزينا ولا ديروا ال poudre à crème اللي كيديروا بها la crème pâtissière بحال بحال. من بعد غادي نزيد ال poudre cacao، هنايا 2 المعالق كبارين حتى هما ديال ال poudre cacao. هنا بحال قلتو معلقه ديال المايزينا ومعلقة ديال ال poudre cacao وجوج وثلاثة سنيده في اترو د الحليب. انا درت 2 اترو فدرت ال double، يعني 2 مايزينا 2 كاكاو و5 سنيده، 5 حتى 6 د المعالق. غادي نخلط هذاك الشيء الناشف بوحديتو، عاد غادي نبدا نزيد الحليب نخلط. هنا خلطت المايزينا مع سنيده ال poudre cacao، عاد درت الحليب باش ما تحببش ليا ديك المايزينا. ديما كنخلطوا دوك النواشف بوحديتهم عاد كنزيدوا الحليب. غادي ندير كلشي فوق البوطه، نبدا نحرك حتى كيعقد ليا الخليط. من بعد غادي نزيد ليه، هنا عندي chocolat noir، غادي نزيد رابعه حتى 300 غرام ديال ال chocolat noir. ضروري انها تكون نوعية زوينة ديال الشكلاط. غادي نخلط هذاك الشكلاط في داك الخليط حتى غيذوب ليا، وغادي نبدا ندريسي في الكويسات ديالي. ضروري من ان الكويسات يكونوا يعني قابلين للحرارة، ماشي يعني بلاستيك عادي، لانه الا خويتي غادي يذوب، لان الخليط راه سخون بزاف. صافي غادي نعمر هذوك الكويسات ديالي على هذا الشكل، وغادي نخليهم على جنب حتى يشدوا راسهم وندخلهم الثلاجة. دابا غادي ندوز باش نعمر باش نصاوب العمارة ديال les crêpes. درت البصله. هنا بالنسبة للمنيو عندي 13 منيو. غادي ندير ليها هنا عندي 3 ديال البصلات، 3 ديال البصلات كبارين، مشلضين، ماشي رقاقين ولكن مشلضين شوية غلاض. غادي نزيد لهم نص كيلو ديال الصدر ونص كيلو ديال الكفتة ديال الدجاج. هنا عندي نص كيلو في نص كيلو، يعني في المجموع عندي كيلو في 13 كريب. غادي نزيد لها هنا عندي 2 ديال الضامات ديال الثومه. هنا ما تديوش على يدي صفرين، راه كنت كنشرمل في واحد الدجاج حتى نبارطاجي معكم الوصفة. غادي نزيد من بعد قلنا الضامات ديال الدجاج، الضامات ديال الثومه، سكينجبير ولبزار وشوية ديال الملح. غادي نزيد الزيت العادية نباتيه، وغادي ندير المقله ديالي فوق البوطه نقلي داكشي كامل حتى غادي يطيب ليا. هو دغيا راه كيطيب كيف قلت لكم، الدجاج كل ما طيبتيه اكثر كل ما تيقصاح، فنحاول ما نطيبش بزاف. صافي هنا من بعد ما طاب ليا الخليط غادي نزيد ليه الطحين. هنا بحال غادي نطيب la béchamel مع الدجاج. غادي نزيد عندي هنايا 2 ديال المعالق كبارين ديال الطحين، غادي نخلطهم مع دوك المكونات وغادي نزيد لهم الحليب. غادي تولي عندي صلصه ديال البيشاميل مخلطه ليا مع la farce، يعني بلاصة ما نطلع la béchamel بوحديتها ونهزها نخلطها مع داك الخليط، درت كلشي طاب في خطره وجات بنينه. صافي قلنا هنا 2 معالق كبار ديال الطحين force رطب، غنخلط وغادي نزيد لهم نص لتر ديال الحليب، نخلط ونزيد شوية ديال القزبر ومعدنوس. صافي وغادي نبدا نخلط في الخليط ديالي حتى غادي يختار، غادي يولي بان معلك. هنايا بغيتو تزيدوا الفرماج تقدروا تزيدوه، تقدروا تحتفظوا به بحال هكا تخليوه هكا حتى هو راه جا بنين. شوفوا كيفاش كيبان كيشهي. صافي هنايا غادي نذوقوا وتشوفي تصححي الذوق ديالك الا كان ناقص بالملح ولا شي حاجة زيدي. صافي غادي ناخذ les crêpes salées ديالي. هنايا ما بارطاجيتش معكم لان déjà مبارطاجيه la recette les crêpes. وغادي نبدا نعمر في les crêpes ديالي هكا على الظهر ديالهم كمية كثيرة ديال العمارة. هنا كيف قلت لكم درت كيلو ديال مخلطه ما بين الكفتة والصدر في 13 كريب، يعني جات الكريب عامرة، عمرت لداخل وزدت حتى من الفوق شوية. غادي نعمر les crêpes ديالي على هذا الشكل هذا، نخلي les crêpes حتى لاخر لحظة باش يمشيو ليا سخانين. و déjà داك الخليط اللي تيكون فيه البيشاميل راه تيبقى شاد ديك الحماوه، كيبقى شاد السخونيه. صافي غادي نعمر les crêpes. غادي ناخذ نحاول نعمر نحط la farce غير في النص ديال الكريبه ونهز النص الاخر نسد به. هنا ما طويتهاش على 4، خليتها مطويه على 2 لانه كانت عامرة، ما يمكنش نطويها على 4، غادي تخوى ليا la farce كاملة. غادي نسد على هذا الشكل هذا وغادي نستفهم في les barquettes ديالي، في les barquettes اللي غادي ندير فيهم الوليدات. شوفوا راه انا كنسد راه كتبان الكريب عامرة. صراحة ما عرفتش الوليدات كي داروا حتى كلاو هاد الكريب هادي، واش غادي يقدروا يكملوها ولا لا. صافي غادي نسد les crêpes ديالي كاملين. هنايا انا normalement رانا حبست الفيديو، وركت زعما طويت غير 2 وحبست، ولكن هو بقى خدام تكملوا لكم كملت الطويان كاملين. هنايا راه بالنسبة l'appareil ديال الكريب كندير فيها نص لتر د الحليب، 3 ديال البيضات، 4 ديال الفورص رطب، شوية ديال الملحة، شوية ديال السنيده، وكندير فيهم حتى البودر ديال الثومه مع l'appareil باش كيجيو دوك les crêpes مدايرين من السمين. دابا انا هنا خدامه وعند بالي راه طافية الكاميرا، قلت حتى نستف les barquettes وغادي نبدا نصور. ساعة ملي جيت نشوف لقيت راسي راه بقات خدامه، صافي خليتها خدامه، حيت صراحة في المونتاج كنمونطي بالزربه، ما كنبغيش نبقى هكا نقص ونقاد دغيا، كنجمع دوك اللقطات اللي جمعت ديال الفيديو، صافي كنهضر في الفيديو دغيا وكنحطو لكم باش ما نعكزش، لانني الا بقيت كنقاد وداكشي شوية شوية المونتاج كيعكز، يعني اللي تيعكزني في هادشي هو المونتاج. تجمعي فيديو مع فيديو وتبقاي تقادي تنقصي دوك اللقطات اللي مشدودين عوجين وداكشي شوية فيه تياخذ الوقت بزاف، وانا بصراحة الوقت ديالي ضيق بزاف، فكنحاول ما امكن نسرق لكم لقطات وصافي. صافي هنايا كيف قلت لكم غادي نبدا نهز دوك les crêpes ديالي. انا هنايا مسيت ف les barquettes في ال potager الاخر، وكنهز كنهز les barquettes كنحط فيهم حتى غادي نسالي ونبدا زعما نجي نحط لكم في هنايا. وغادي نعاود نقول لكم بالنسبة les mini kits، تيسولوني شحال mini kits، دائما في les vidéos كنقول الثمن، ومع ذلك تتكرر الاسئلة. هادشي كيدل على انكم ما كتشوفوش الفيديو كامل، ولا يا اما كدوزوا اللقطات ديال من الفيديو. ال mini kits ما فيش الخلاص للنهار، ال mini kits كتخلصي 160 درهم السيمانة، كتخلصيها قبل، وكنتكلفوا لك بالغدا ديال ولدك ولا بنتك السيمانة كاملة ب 160 درهم، 4 ديال les repas. ملي كنقول السيمانة كاملة فراه ماشي السيمانة كاملة من الاثنين حتى الحد، راه السبت والحد راه ما تيقراش، الاربع فاشيه ما تيقراش، يعني عندك اثنين ثلاث الخميس والجمعة، 4 ايام في السيمانة، 4 ديال les repas 160 درهم، فيها entrée او plat، وتيكون معاهم dessert ولا boisson. بحال قلتي 40 درهم ال repas، وداخله فيها la livraison incluse. وكنخدموا غير مع les écoles ديال تماره والوفاق حاليا. ان شاء الله غادي يتزادوا les écoles ديال حي الرياض، ولكن ماشي دابا، يعني حاليا هاد الشهرين هادي خدامين غير مع تماره والوفاق، لانني انا ما كنديرش la livraison، كديرها ليا صاحبتي، فما يمكنش نعطيها des trajets بزاف وهي يلاه باديه. صافي غادي ناخذ les barquettes ديالي نستفهم على هذا الشكل. انا عارفه طولت عليكم بزاف في هذا الفيديو، ولكن هاد اللقطة بالذات انا عند بالي طافية الكاميرا، ما يسحبليش مازال خدامه داكشي باش جاوكم les détails، ولكن ماشي مشكل، من هانيت نعطيكم معلومات على الخلاص وداكشي. غادي نستف les barquettes ديالي وغادي وحاجه اخرى، كاينين شي وحدين تيدخلوا عندي الانستغرام وتبدا تقول لك اختي انا بغيت مثلا ندخل ولدي ولا بنتي هادي، ولكن انا اللي نقول لك شنو ديري ليه. هادي راه ما يمكنش نتقبلها وما يمكنش تفرضي عليا الموني اللي غادي ندير لولدك ولا لبنتك. الموني انا اللي كنديرو، وقبل ما كنصاوب le menu كنكون مجمعة يعني les coordonnées ديال الوليدات، عارفه الوليدات شنو تياكلوا شنو ما تياكلوش، واش عندهم l'allergie من شي حاجة. يعني ملي كتبغي تقيدي ولدك راه كنقول ليه، كنسولك عليه شنو كياكل بزاف، شنو الحويجه اللي ما تياكلش، وكنصاوب le menu. يعني ماشي غير كنجي وصافي كنصاوب، بغيتي تاكلها كلها، ما بغيتيش تاكلها ما تاكلهاش. الا كانت شي حاجة ما كياكلهاش شي وليد فكنحاول ن éviter ها، اصلا ما كنحطهاش في le menu. هادشي اللي كاين. صافي هنايا من بعد ما استفت les barquettes ديالي غادي نبدا نهز في ديك la sauce وندير من الفوق، نزيد شوية شوية من الفوق، لانه كانت شايطه ليا العمارة. انا عمرت les crêpes ومع ذلك شاطت ليا العمارة بزاف، فزدتها ليهم من الفوق على هذا الشكل هذا. عرفتي راه ضروري تجربوا هاد العمارة هذه ديال les crêpes، حيت vraiment جات واعرة. صافي هنايا بالنسبة للشليضه اللي درت لهم الطريفات ديال الخيار مقطعين مربعات، وطريفات ديال المطيشه، وطريفات ديال الاناناس. درت لهم بحال une salade exotique وصافي، هكا fruits مع خضيره على هذا الشكل هذا. الاناناس خلاص الوليدات كاملين تعجبهم الاناناس. غادي ندير واحد رشيشه خفيفة من الفوق ديال ال sésame بيض، الزنجلان الابيض من فوق ال fruits. والكريب غادي ندير عليها حكه ديال الفرماج احمر، حكه شوية مزيانه ديال الفرماج، يجيو عامرين بالفرماج. وها هو الموني من بعد ما ساليناه. شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي. رافقته مع ال dessert اللي صوبنا ديال ال pudding chocolat. هو ما كيجيش خاطر شاد راسو بحال ال flan، ولكن تيجي بحال كتاكلي داك دانات دانون دانات شوكولا، بحال داك الشكل، غير هو maison. كان هذا هو المنيو ديال اليوم، crêpes mixtes ديال viande hachée والدجاج ب sauce blanche وال fromage. هنايا les menus من بعد ما سديناهم كنديروا les couverts فريشيطه ومعلقة باش كياكلوا ال dessert. صافي تنكتب الاسماء ديال الوليدات و les écoles والاقسام. هذا ديال ريان دائما هو اللي في المقدمة. كانت معكم شاف هاشم سكينة، نتلاقاو في فيديو قادم. بسلام عليكم.